السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. اليوم جولة خوتنا من مستغانم، d'origine سيرين. سيرين، هذه سيرين جاية في مستغانم، وخوتنا جاو داو علينا chambre، داو trône تاليه. وخوتنا هما يقول لكم الكلمه، نقول لك خويا قلنا كلمتك. وهذا المحل راه هنا في القليعه، الله يبارك ما شاء الله، تدي كل شيء مقيوم منا. واش رايك في la finition؟ والله يبارك. المعاملة. الله يبارك والله، الله يبارك. استقبلوك؟ ما شاء الله والله، بالتصول بالتركاب كاع ماشي مشكلة كاع، مرحبا بك. انت انوي وحنا رانا في الخدمة. هيدا خونا واش نقول؟ حاجة importante الاستقبال، الله يبارك. الله يبارك فيك. والله غير حاجة ما شاء الله، ما خلاوناش فوق حقنا كاع، الله يبارك. وخوتنا حنا نقولوا دائما بلي حنا هذه داركم الكبيرة، وكي نروحوا عندكم ان شاء الله نجيو داركم صغيرة. حنا الحمد لله وين دخلنا استقبلونا وما صابوش وين يحطونا. هذه الشرق غرب جنوب وسط، حنا رانا في خدمتكم على كل حال. خونا واش نقول كلمتك؟ نقول لك الاستقبال اكثر من رائع. بارك الله فيك. والخدمة في بلاصتها ما شاء الله. حاب نقول واش قلنا لكم، راكم تشوفوا انتم على المباشر. الالتزام حاجة. وكي تدير حاجة عليهم la fabrication تاعهم. الحمد لله. ما غاديش يجيبوا لك حاجة ويعاودوا تبيع بها تاعهم هما. وغير الاستقبال يشرفنا. الله يبارك فيك خونا. خونا واش نقول كلمتك؟ هذا خونا عنده عامين ثاني ملي دا chambre من هنايا، واليوم كتب ربي وعاود ولا لينا، واش رايك خونا؟ نشكركم على الاستقبال. بارك الله فيك. وكل شيء موفر. الحمد لله. لا من نقل لا من تركيب على 48 ولاية. على 48 ولاية. وانا قلت لهم في واحد الفيديو، قلت لهم 48 ولاية الحدود تاع المالي نيجي نلحق لكم ان شاء الله. الحمد لله. الحمد لله، وحنا نرضيو كاع الجزائريين على كل حال. وخوتنا هما يزيدوا يقول لكم الكلمة، هذه مده عامين من دات علينا chambre هكذا يا اخي. ما كانش مشكل كاع. والحمد لله ملي ديت علينا اليومين هذاك ما صرا. ما كان والو. وانت جبت لنا خونا وان شاء الله راه يكملوا ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. وخوتي واش نقول لكم؟ اثاث ثقة toujours في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. واش نقول لكم؟ ومرحبا بكم عندنا كاع. والسلام عليكم.